السلام عليكم عرب الديزاد، كيف حالكم؟ J'espère que vous allez bien وفي صحة جيدة. مباشرة من مدينة سيدي بلعباس، الساعة تشير راها 7:35، يوم السبت le 30 ديسمبر. طقس ça va، راش كاين برد هاد الايامات هادي 2 jours 3 jours. راه كيما دروك راها 7 degrés شتا صباح. قلت لكم هادي 2 jours 3 jours les températures عاودو شوية طلعوا، ما كاش داك الجليد هذاك تاع الصباح. داري الصباح 0 degré، 2 degrés، 7 degrés، ça va وما كاش الجليد، donc ما كاش برد بزاف. J'espère que راكم bien les DZ، j'espère que راكم مطرحين مريحين pour cette fin d'année 2023. Bye bye نهار تاع غدوة. واحد des fois يقعد يدير l'historique شافات عليه في هادي 2023. يلقى روحه il a perdu beaucoup de gens اللي كنا نبغوهم. فلان مات، جارك مات، فاهم. قولي les DZ، la mémoire راهي تساتورا. عباكم راني فاصي، راني ملهيها منين نتمشاو وانا فاصي. مش كاع كنا نهضرو، شحال كاع كنا نهضرو. المهم oui قلت لكم، شوف الانسان يحمد الله عز وجل كل ما ينوض الصباح يقول الحمد لله. وهاد الدنيا هادي غير انا كيما قال لك غير de passage، غير فايتين فيها. الدنيا هادي صراحة كي الماشينه، كي القطار هاي يتمشى ويفوت على مراحل، يفوت على عده مراحل، والقطار ما يوليش marche arrière، يتمشى غير لقدام، يجي نهار اللي يحبس. هذيك هي ça sera ta fin كما قال لك. تا الانسان يقرا لازم العقوبة، علاش الانسان يليق له ما يسمحش في دينه. الحمد لله يا ربي كما قال لك اللي زدنا مسلمين، كبرنا مسلمين. OK اي واحد ما يسمحش في دينه وشد في دينه وفي العادات تاعنا وخليفتها على الله كما قال لك. قوارات سفر كيما مداري y a personne les DZ ما ينوضوش الصباح بكري. يا درا مخايدي وراهم، راني نحوس على المخدة، كاينه غير مخده وحده راح تدور. السلام عليكم. وحده كابسني مخايد وراهم، كاش مخايد. خويا خويا بخي، الله يرحمك ويوسع عليك، الله يرحمك ويوسع عليك يا با، ويرحم أمة محمد. والله ما كان برد خلاص. ويا ربي لا اله الا الله محمد رسول الله. تامنوني والله العظيم اليوم شوية عييت، j'étais un petit peu fatigué، عييت شوية فاهم. مع tous les jours تبقى رجالي من طاف كيما غدوه كنت داير حسابي غدوه le 31 داير حسابي نهوض وهران نشري شوية تاع حوت، مانيش عارف بالك نروح لا رحت، خاطر عندي rendez-vous على 14 على 2 تاع العشية، donc je sais pas بيجيب شوية تاع حوت. مش على نبوجي، مش على نوض الصباح بكره، اللي قلي نوض الصباح بكري روح بو خفاف، parce que على بالكم راها la période تاع les vacances، كلش ما كاش un grand problème تاع ركبه مع شوماغ problème. Sinon نقعد هنا je sais pas والله ما على بالي. عندي معايا توفيق تاني راها vacances، ما تاني c'est le tout، je pense que نقعد هنا. تعرف مع النهار التالي تاع العام وحنا خاطينا هذا ال réveillon soir العرجه، تشوف غدوه اش يصرا، غدوه تبهدي اللي يصرا و les accidents حبوبك على. صباح الخير خويا، لاباس؟ علام، شوف دور منا على اليمين، كاين تلقى grillage كيما هكا، اطلع الفوق وماركوا رواحكم خي تما. صح صح اخويا، فيك بارك، صحيت، صباح الخير خويا. هذا طبيب تاع كلاوي، هذا وجاري يسكن حدايا. علام، يجوا من عنده، على بالك من يجوا مساكين المرضى. شوف المرض كي يأثر على بنادم، وين يجوا؟ في مسكن يجوا من سعيدة، غليزان، الشلف، والله العظيم من الغواط. ايوي، كي تكون مريض دير n'importe quoi، فهمت العفسة كيف؟ اش انا كنا نهضروا فيها، دايرين جايين دروك الصباح نهضروا فيها. قلت لك الانسان كي ينوض الصباح يحمد الله عز وجل، يقول الحمد لله يا ربي راني بصحة جيدة. والله العظيم les DZ، هذاك هو الصح. قلت لكم اش كنا نهضروا؟ كنا نهضروا على التبهديل. دوك تشوف غدوه اش يصرى. وعلى بالكم علاش انت انا مساكين، c'est vrai انا في حنا تاني les bêtises وكلشي، mais ما درناش les bêtises اللي راهم يديروهم هادو. غدوه دوك la police على بالك يكونوا mobilisés غدوه، باينة باللي ال réveillon، العراف، صوالح عيط. غدوه شي غادي يرفدوا، غدوه عندهم ما يخدموا رجال الشرطة. معناتها انا ما يعرفوش يقصروا، ما الا غير يدير روحه مشكلة، غير يطيح يتمشى ويطيح يتشقف ويطيح من الطابوري، كما قال لك خويا سكر لي من الطابوري طاح لي. هي هالراي هالراي، شربوني حيه فميها باردة. عندك تقول يحصولها منا، ماشي تاع ماشي تاعنا، mais رانا نقصرو هذيك شحال يسموها، la flûte، كاس العنق، les bulles. شوف les bulles وين مخدوم هذا كذا، يشمه، يدير خروضه، يدير لها، ويجيبوا ويديروا les huîtres ويديروا كذا ويريحوا في الطابله ويضحكوا ويذاكروا. تعقل قدور، تعقل كارولين. حنا c'est tout le contraire، حنا يشري بوسه تاع الخمر ايوا يريح تحت شجرة ولا يجي يجمع حنايا ولا مانيش عارف، يزيد يديبريما، يزيد فاهم تقرعها في السيلونه. والله العظيم خاطيهم ومن بعد يجي راهم يفتحوا رواحهم درك راهم في les réseaux sociaux، مواقع التواصل الاجتماعي، تيك توك راهم طقطقهم، راك عندهم الدراهم دروك، صراحة في التيك توك الناس واش راه دايرة تبهديله صاري في التيك توك، تبهديل كبير. واحد كاع على حيته، اسمع الراقي.